النهارده هنعمل كنافة بالنيوتيلا. المقادير هتكون نص كيلو كنافة، ربع كيلو زبدة مقسوم نصين، 250 جرام سكر، 350 جرام نيوتيلا، وهنحتاج فستق مطحون. اما العسل هنحتاج له كوبايتين سكر وفانيليا وعصرة ليمون. هنقطع الكنافة نصين، قطع الكنافة حتت صغيرة زي سنتي كده. في ناس بتجيب الكنافة فروزن، وممكن تجيبها يعني فريش من عند لو موجود فريش طبعا احسن، ولو مش موجود بتلاقي الكنافة الفروزن ديت في السوبر ماركت. قطعنا الكنافة بالشكل دوت وحطينا عليها نص السكر، اوكي، وسيحنا الزبدة بالشكل دوت. بناخد منها وبندهن الصينية داير ما يدور كل الصينية من جوه كده. ممكن كمان نعمل حركة كده، اوكي، كده بحيث ان تكون الصينية كلها مدهونة زبدة، وندلق الزبدة على نص الكنافة. نقلب مع بعض بحيث ان الكنافة تشرب الزبدة كويس. نفضل نقلب لغاية لما الكنافة تكون شربت الزبدة خالص. دهنا الكنافة بالزبدة بحيث ان الكنافة تتشرب كل الزبدة، كله يبقى مية واحدة كده. نجيب الصينية اللي هي مدهونة اساسا دهناها بالزبدة برضو، ونفضي فيها، نوزع عليها كده كنافة. لها ونكبسها جامد بايدينا كده، نقعد نكبس بحيث الكنافة كلها تبقى حتة واحدة. تبقى الكنافة بالشكل دوت كده. ونحطها في الفرن. النص التاني من الكنافة بنفس الطريقة اللي عملنا بيها النص الأولاني. وبعد كده عندنا صينيتين هندخلهم الفرن على درجة حرارة 230، ويكون الفرن والع قبلها ب5 دقايق. هندخل دلوقتي الصينيتين ويقعدوا في الفرن من 15 ل20 دقيقة. ودلوقتي هنعمل العسل، هنجهزه. الكنافة وهي في الفرن بنحط كوبايتين السكر اللي احنا كنا مجهزينهم، عليهم 1.5 كوباية مية، ونقلب لغاية لما السكر يدوب جوه المية. بنسيبها لغاية لما يغلي ويدوب السكر خالص، ونحط لها الفانيليا. لو مش متاح عندك الفانيليا السائلة ديت ممكن تحط فانيليا الباودر. ونحط عصرة ليمون، ونفضل نقلب. في ناس بتسيبها لغاية لما تقعد خالص ويبقى تقيل. يعني انا بشوف ان هو
لو حطيناها كده برضو شغالة، مش ما فيهاش مشكلة. هي كده نوعا ما كويسة. طلعنا الكنافة من الفرن بعد ما الوش يكون احمر كده. هنجيب العسل وهنسقي كده، وهنا كمان هنا حبة. بعد كده بنكون مجهزين النيوتيلا. بنقلب النيوتيلا كلها على النيوتيلا، بكون مسخنينها شوية في الميكرويف على 30 ثانية عشان تبقى معانا سايحة، ونقدر نتحكم فيها ان احنا نفرشها على كنافة. نفرد كده الصينية كلها كده لغاية لما نغطي الكنافة كلها. لأن النيوتيلا وحطينا الطبقة التانية، بنقلبها في طبق زي كده، وبتبقى زي الساندوتش. كنافة من تحت، طبقة النيوتيلا فوقيها الطبقة التانية من الكنافة اللي كنا عاملينها في الصينية التانية، وبنحط لها حبة فستق مطحون كده، منظر بس مش أكتر. وبكده بقى عندنا صينية كنافة بالنيوتيلا، وبالهنا والشفا. ربع كيلو زبدة مقسوم نصين،